أعظم حرب كونية هي حرب الشيطان للإنسان، فهو في حالة حرب وعداء إلى قيام الساعة، والشيطان يتحرى الفرص والغفلة منك أيها الإنسان لينقض عليك. ومن أعظم لحظات الغفلة والتي يتساهل فيها كثير من الناس هي لحظة التثاؤب. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إذا تثاءب أحدكم فليضع يده على فيه، فإن الشيطان يدخل. ودخول الشيطان في الإنسان أمر خطير، فهو يتخبطه ويضر به، وهو ما يسمى بالمس. كذلك يجب أن نعلم صبياننا أحكام التثاؤب، ومن ذلك أن يضعوا أيديهم على أفواههم إذا تثاءبوا، وألا يرفعوا أصواتهم في التثاؤب، لأن رفع الصوت بالتثاؤب يضحك الشيطان علينا. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إذا تثاءب أحدكم فلا يقول آه آه، فإن الشيطان يضحك منه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. يعني ترى التثاؤب هذا أمر خطير جدا ويتساهل فيه كثير من الناس. رفع الصوت بالتثاؤب وفتح الفم أثناء التثاؤب لا يجب أن يتنبه إليها الناس بأن يضعوا أيديهم على أفواههم وألا يرفعوا أصواتهم. ويزيد الأمر خطورة إذا كان في الصلاة، فإن الأمر يتحتم عليه بأن يتقيد بأحكام التثاؤب.